الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق أجمعين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة وبركاته إخواني ورسلهم لأجبه خيرهم لا إلى نقوش لنا خوشي ببارزه وتندرستيهم لك ما باجبك وولاد اجتماعنا لنخوشي ونخوشي كان ببارزه ديال مرشحاتنا خدمتان برنامج مين ما تساعدك أنزلق الخدمتان بين لو باسيك بما هالجردون وتدتوان زلبتان في ودي كان بكن دعاء وشارقة مجدى خدمتي ببارز دبين أبدأ أني بارز وخوش كان بارز مسلمان يا عزيز ديار إنسان مسلمان وإنسان كان بقيتي ومسلمان بتعبتي لا أوقاتني كنخوشي بسدادي ونخوشي يا ملايك يا مصيبتي في استبا هز قوتك هيك لا سلوي هم هزكنا لا سلوي هم قوتكنا كأويش قوته هزي رب العالمين وإنسان براستي لوازة ضعيفة برامبا كشعة كان برامبا بردا وكان بتعبتي أردا مني كجبرو كنخوشي ونخوشي راحتي زوري بيوي بخلشي بوجيان ذا شتيكي زور جرين كيما بتوان بيوم بخمان رب العالمين وكين وداوا كاريكان في نزاو بارانويا لكاتي بغادة لكاتي ناخوشيدا لكاتي نخوشيدا لكاتي مصيبة دا أو بزايم كإنسان هات الدنيا يتبع مسلمان وبكافة وبساكو بخلاتوا تاقي ذكرتوا بلان تاقي كرنا وي مسلمانان دولتنا لبراوي أزلوا باداتيشان دولتنا في غمري صلى الله عليه وسلم قدر من ذكر أشد البلاء أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل أوانيك زور باقي كدنا وبلان بشدته بهذا في غمران باي أواني لسر ويني أوان زائما ويك في استيمان بيتي نابردنا بخوا دعاء كدنا نذاكرنا برانوي خوي رب العالمين القرآن في روس في من ذكر ادعوني أستجيب لكم دعوة اللي بكن رب العالمين دفرمي أمنيش استجابة عندك دنجي ودبيسمو ودعاء زكاة دفع ودقل جيادك ويبيس إما لهمكاتي ناخوشي لهمكاتي بام دبي في السراء والضراء لخوشي لنا خوشي دائما أنا بوخوا برين تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة فما إخوة صلى الله عليه وسلم فرمي لكاتي خوشي كان رود خوابا دعوة بك بناسا لشدته إننا خوشي خواه قبرو بحانا تودي ذا خواه قبرو فرمي أوانيك دعاء كان خواه قبرو دعاء قبضك أمن ورد قلم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين طالما خوي بقبر بزاني دعوانك هو بزالي خوي قبر بدوزخي دوا لما أوي خوي بقبر بزاني تكبوي هبه دعوالا خوانك لما أوي إما همو ما بيوتي من بويا ك دوابكن دعابكن ببارينوا وبيغمريش من فيري كردوين صلى الله عليه وسلم الدعاء هو العبادة والدعاء بخوي عبادته دعاء بخوي عبادتك وقتا فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي استجابة إخوة وإيمان بون بإخوة والدعاء كان يشمل خير رب العالمين ولذلك يسكوا مانيا ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة كاتك الدعاء ذكري دباري وبلا لسلابات نخوشي نخوشي دبي يقين دوابي كخوي جورا جاب خوي جورا جاب ذاته ويا خوي جورا دايما كائما دعاء بكين دواب كين لخوي فرودكار دعاء بخوي عبادته دعاء بخوي هل فروديش الدعاء مخ العبادة مش وسري عبادات بكل دعاء دعاش أويك إنسان هاشي كمشروع كخية كتاكية دولة خواقة يعني حسن دولة كدوابة أتو دوابك شرمك لبدأ أوي دولة شدك رب العالمين دولة كسيدك بيده ملكه هم
ده صاد بدا سوايا وهو على كل شيء قدير بس أنا مش دي بتوانا أنجا خواهي ورد عمل ذكا كيما دعاقين فبارين ونزاوكين برام لكاتي ذا تضرعا خفية بملكتي دوايكا زي واحد بنهي شنيعتك دعاء ذكي دعاء ذكي هم خطب زعني نداء خفية غبان عليه الصلاة والسلام أنجا حلك عليك ناخوشي با بس التغمران في أوان يكسر فنان مردو تنويش يستعينوا بالصبر والصلاة أرام قلتن خورا قلتن ويشكدن دعا كدن على نوا لخداي رب العالمين لحديث قدسي رب العالمين فرمين بند كان منك داودك بتابتي عبدي من نال بندي من كاتك مولي سبيبي مكان سبيبي كاتك داودك بدستكان بزدكاتوا خداي فرزقاد فرمي من شر من بندي لكم دستكان بصفري بجرمه فتباني برزم خوش كاني برزم حتى دعوتي حتى قوريه بسوكا هذا اخوابك نداء خفية پیغمبر يما إبراهيم باوشي پیغمبر إبراهيم سلام خويل السبيدة فرمي وإذا مرضت فهو يشفيني هذيك من الخور مخوش بمودني أنت هو الذي يطعمني ويسقيني أو خوايك خواردم في ذا أعاهم ذاتي كان خوش من شفاء مدني أو كوا تفل فليستجيبوا لي أقرأ مدما دعاء كان من قبول ببيه جيلا ببيه وبجيله وكنت ضلل خوشي لنا خوشي لنا بيه ما دعوة الورد قالبكي نخو ساكاني ناخوشي نراحتي بلا مصيبة بلا لكاتي قال خوشي نخوي قبرش من لبين بيه خوي قبرش ذكا كاتي كوا توشي زهرك دبي ناخوشيك دبي اكسر دعوا ربهم منيبين إليه بمكسيبة باران وبتوبك بامكانك براء كما لسر هذا مرة كأن لم يدعنا بالأمس وكوي أو نبو أو كسنبو أو كياونبو كدن دعوتك أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء عنه مضطر أو كسكة شيء ضروري ضرورنا خوشي به شيء عليك قولك بس خوا إذا دعاه ويكشف السوء عنه نخشي للسلام أيوب سلام قال لسبب دعاءك لكاتك هذه الحد صلى خوش بوا ماضي نما كوي نما كسي نما أنا الخزان وهاوسي لي جابوا أنت ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين أي فالورد قال أما قيشتوب من زر زلل ناخوشي أتوج أرحم الراحمين وهي ورد في فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر دعاء كمن ورقته أرسي زلل ناخوشي شهو لسلمان بركهموش كان يشيبوا الجرايا يونس سلام إخواني السلام فنذا في الظلمات تاريكاي ناو بحر تاريكاي ناو حوض زقماسي حوض نهان تاريكاي شو فنذا في الظلمات لسي تاريكاي بطن الحوض ناو زقي نهانك تاريكاي لشو وروها تاريكاي لناو أو بحر ده في من هي دايش هناسا لا بازينو ولا دايش هناسا السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته حيا الله يشفيك كلامي على دعاء السري وعافية إن شاء الله وأجر وشكرا السلام عليكم السلام ورحمة الله أنا حيا يشفيك كلامي على دعاء السري بس شكرا لك أجر وتناسب لا مش دعاء كل مخصص من بعض بلا باوشي بيوان لسيماني بلا باوشي بيوان باي سلامي خوالي توجبي بلاي برزمان
والله دايش بيجان السليماني. الدعاء والصلاة والمغفرة من أغسل بخزن. والله جنوب زمان ما في خشكي برزمن. دول تلبه إن شاء الله أنا مش قايل ذكي خشكي برزمن. كاك حمر رشيد السليماني. كواتا تمشى ذكي يونس لا يقال سبيل الغمران لا كيف أنا في الظلمات يقول ألا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أي برود قاريبا هيز خواهد مير بحق هيز معبود برسلا وإلا تو أم مستمتار ومستمر لخوم كركا صبر من نقل بسر رارو بريالي تو أزلا كردو قوم قال كم بزهشت خواهد قال دفرمي دعاء كان من ورد في غمري يما صلى الله عليه وسلم دفرمي هركس دعاء براي من يونس بك ها لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وهذا يستيق خواهي قولا دعاك يجي لك خواهي قولا دعاك قبول بك ولي دقلي إما دبيله مكاتك أن ده ولا خوابكين ده ولا كسب كين كوا همو أرز أسمان وخزائني أم كون بدر رب العالمين ويا ها وهروها وأخوالك حموش تقلي أحسن يستيق الخواب الزمية لا يخفى على الله شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أنتو كدعاء ذكي خواهي قولا دعاء قبضك جيادك والله في خمسة إخوات في المصر يستجاب لأحدكم أنا ما يستعجل برديرة أسماء خان السلماني. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فاصلنا مكلمة الفاصلة كان يعني أنا بسالفة زاوية ما في أن تنتشرك من التركيب كما تعرف الفرق كما مكان أن تنظر نوعا من هذه الشتات الناس كما من بتعرف تعلم يعملان في الإسلام زكاة يوم من النبوة لكات في كخمر خمانا نيشبوة أعجب لكات أوانا نيشبوة بتعرفهم كخمر الإسلام قوان دعان دعانيا ويشان دعاء على نوبة تعرف يعقوب نوح إبراهيم وإسحاق وموسى عليه السلام هم دعاء كتجاهين أكران دعاء كاتن يجي نتنبو على سبيل إسلام ده بسيطونيا خبرنا نتيجة مو بس كيفية وصول نتيجة أبوه بسالك تشمع من باقي خير أكم لنوبة بسالتي أيام بوغساني كم أنتمن والله كخير أكم وقت لبس وما يابن هنا كم أنتم زر سوادتي تفكير واحتياجي وزياد والله نظر لتجو أخير كي كم وتصدق وما يأخذ بس وضيل بس شيء وشي من كذا يصير كل كلام من غالبا أو خير أكم أو كان يعني نادر كشارك جيسم آلة بالعيدة نظام فرعان نصد خويتاتي زودة بزا تعيبت كوديابة خوي جودة لا تعيش حوالي تأسماني زبي أو كاتزود فرعان كان الله والله ما مسابحات لها بزاف في المسابحات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فرمو خوش كيمين
يعني توانای سەرکردنت بووە بەڵێ دایکی لانە لە دەربەندی خات سڵاوی خوات بۆش بێ خوشکی بەڕێزمان بفەرموو بەڵێ دەستەوەی کێناتێتە مزگەوت بۆ پارێزایی باشە خوشکی بەڕێزمان کەواتە ئێمە گوتمان ئینسان لەو کاتانەدا دەبێ پەنابز بەخوای گەورە بەرێ یعنی لە هەر داوایەکت هەیە ئەم داوای بەڕێز هەر بەلایەک هەر خوشکێک داواکەت گەورەی گزکەیە خوای گەورە ڕۆژی کات دەبێت پێغەمبەری خوا صلی الله عليه وسلم بەسەوە دەکات ئێوە کە دوعا دەکەن خوای گەورە هیچی لەم شتتان بۆ دەکات إما أن يستجاب له يا دعاء جيران به وإما أن يكشف عنه السوء ينخو في بلاي لسلالبه وإما أن يدخر له ينبغي ذكر بزخير بروج القيامة كاتك الزغلة كما يقول في النبي صلى الله عليه وسلم خوای گەورە دعای وەجیرا دەکات بەڵام عەجەلە مەکەن هەلە مەکەن زەری وا هەیە مەسلحەتەکەەوە دعاکەت جیران بێت لەو کاتێدا زەری وا هەیە ئێمە نازانین فەهمی ئێمە قاسیە کەمە کورتە بەڵام خوای رب العالمین دەزانێت مەسلحەتی مەلەکەوە لە چدایە زۆر جار ئێمە شتێکمان پێی خۆش بەڵام خەیری تێدا نیە زۆر جار پێمان خۆشە دەرحاڵ یەکەم جار دعاکەمان جیرا بێت بەڵام ئەو لە عیلمی خوای وایە کەەوە مەسلحەت نییە بۆ ئێمە بۆیە زۆر جار خوای گەورە پێی خۆشەکەەوە ژوێی لە بەندەکانی خۆی بێ یعنی دەنجیان ببیستێ بۆ ئەوەکەوە دعا بکەن بەڵێ هەدیە خان لە پیرمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خوش يطلب تذكر كما سبق. عاد إن شاء الله. دايشي لنا دبندي خلنا فهموا دايشي لنا. ما صار يعني نسيت السيارة هي أو السيارة مدة ما بشكره. فهموا خوش كمان. ما صار يعني عندي خوي كثير. خلي خوش بيه. لا تم دي حاجة دي حكي ولا لا. شباب نزور كم صار تزور دم ذكرني خوي أنا كم تحكي أو. اشتغل خير أي شيء تقوليش. باش بس برسيارة
شو استرسل سنتي سنة زور لكن يزنها البركة بعضك حتى بخوان جايبات الحتاوة كما تنخوا صارت كانت أدلة تتعو اتباس بسمية وقاتي سمس وطانيتي خوي قرش فاد وابني والله مددين واسترسل بس ما وصل يعني بس كان خوزي وخوالي خطرة الزخير ما تري إن شاء الله أحاتيسي فاقد والله كاك محمد إذا بندي خان والله كاك محمد مكاتي برز الشباش دايك إن شاء الله هولي دايك إن شاء الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. حالي رازي بخش كبير زمان. فرمي. تسعة. دايك إن شاء الله. تنصح الخوشي. الخوشي لزنا بيش سبات دكين. بالي. دو صلاة خوشي. جملة دايك إن شاء الله. الدكتور والله مدد مخك كبير. لازم بعضكم والله يخش خندنا وإن شاء الله. بركات بريال عبد بريال فرمي. بركات بريال فرمي. إن شاء الله. لا صادقة ودايك يمن. دايك يمن فن. الله دايك يمن. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دعاء وكيل إن شاء الله. فرمي.
هذه أتعب جالسة خطط مقدرة تسكت هاي شيء تدري دعاء إن شاء الله والله من يكون في برز من دينه بس دايش كرزان لك كوكو دايش كرزان. السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله مستعان. من سوانا يعني شركة نتك أبزوجات شركة تتحكم بكذا تشيلون كذا الباي والشركة تزود الدواء. بس والله مدرب إن شاء الله. أي ما منتظر وعد أنتم أكو كيس وهذا جميع الشغل يعني متوقع حد ينتج من الموجود تسوي الشيء إذا هالشغل ذكرني أو يا ضل مدير بعد معي أو جناح بس ما مساك الله ذلك صلوات جديدة تمام صلوات بإذن زيادة كمل يعني صلوات اللهم صل على سيدنا محمد باشا باش بقدام وحاسب وحاسب بارك كوتا في ودي ما دايشي جوانيل سليمانة سليمان دايش جوانا فني يدخل ما مساك خوشكي بلازم اللهم مساك جميلة خوشكي من ما مساك والله انت يا دوب رجال لي فرمو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما مساك والله من يوسف كذا اخبار جاهزة لانه اذا كان هسه يقول والله حتى غير بوي آية القبور دي بنحكيها ويجي السنايس أكم يجي السنايس وكاسون في جزيرة السمو شاك لا تكبر ودو ولا يجهز كاسك إنه تقبل معدود ما جاب لي جوز على القبول هذا يقبل معدود بس راو قدر ما وطيا ظلم من الخطأ تحكيها بس أنا بشين خدمتي ودي أبلاو خوش كبر الزنا وفي هذا كيون كولا من دينه دايش هنا سا دير خوش كبر زمان دعوة كدعاء خير ممكن إن شاء الله من دعاء ولكن أوابين دبر الزكاة مش كجوان ليه هرب خوش كجوان الزنات إن شاء الله إيش دعاء بذكره إيش دعاء بذكره ما تقول لك شيء خزاني هي خوي جورا وش تنبو حسن كابتن سرسب كبام خوش تنبي أو بدل حسن كون بيتنا نيواتن كسلطان في بكت إن شاء الله باوشي بيوان قال خزاني قال اللي يدون دعم بكن كلمز بنو يا خزاني ترى برزمان باوشي يمسك مدعاء لكن بقم أوان التدابير وهو كانوا أسباب الجنزاب لقاها وصلي برزتها والبدا خزمي خوليان خزمي خزانة برزة كترد ولا بتوان صحتا في يمكن أثر واجب بنتمكن أو يشتني رجاء ثاني كشرع دارنا وبيجنا ومدو عدا ولكن ما حرت ساعة سنكاشي بس بدني أدعانيا وكنت بها وبزن ك وكنت الله أو أصحاب وهو كارنش صار سبب كبوتا سبب أوي هو كاركي ولا يقولون ويقولون لك تنزل خاطر ربنا دايشي بيفان ضايع ما ويك دايشي أمري خوي كردوا خوي يقول لي خوش إن شاء الله دير دون توندا سيبكم مشهور كبرزني كذا دايكو باوشي كيف وكسنني ماذا بيغمبر يما صلى الله عليه وسلم خير خلق الله باطلين خلق لسلام زي بيغمبر صلى الله عليه وسلم شاعر لو كانت الدنيا تدوم بأحد لكان رسول الله فيها مخلدا أكان الدنيا أبو غيري في غمبر صلى الله عليه وسلم في غمبر يعني أبو غيري أو بما يعني أبو في غمبر أبو غيري أو يعني في غمبر أبدي كان فيها مخلد يعني قرن دبل قالت ماذا خوش يشترين بان دي خوال السرزي في غنبلا صلى الله عليه وسلم كوفاتك تتوائما ذاك بارك كسروا بسنا من إيه مجموع أولاد منا من كواتا زنب ديانا فكري لذكي وبيل لذكي ودر تنوي أخيري بوكا طبعا يش اللوانيك مشروعة يش اللوانيك اشتكي زور ساقا بعك نبو ذاك باك ولد صالح
يدعو له بعد ذلك صار دعاء وك ما زور كرينجر وأروها كاجي حمار رشيد دغير وابزا بسرعة دغير بزن لكن حمار رشيد أسمع خان ديرا بس ويكي جوا بس من زاو بارانويا پیغمبران علیهم الصلاة والسلام لكاتي وان نوش نبوة بارانة وبال لكاتي وان نوش بوة بام هاد پیغمبري بشوية بوة صلى الله عليه وسلم ممكن هاو بالنجي يعني ممكن هاد كيجدا بي النور وين عسل بلام أم بين فرزكبو كوب توبو أمتي ما بو پیغمبري ما صلى الله عليه وسلم زنان دفنون إي پیغمبران انتهادي كنوجي جوا يعني سزدبردين هاد بوة بلام كيف توبا درزي أوزر اللي بلام إيما كده شو رجع بينزا بلام خيري بنزاي هيا وأروها بس ودكا خير ذكاء وخش كبر الزمان خواجه خيرك ليه قبول كوي بقري ضلك دي ذنبك عندنا زنازل مستحق أن نخش كبر الزمان دكتوري زناب التساب فيها كذب بقدر خوي لدور بري خوي لقراش خوي لجيراني خوي لخزمي خوي لكساني ناسيك هجار كانت دار دوا وستم كبر خطك براسيك من عندنا أخوة أقول اللي بديتو كم أنا بدخو شيء صار ستبنزا هزار إدارة ذكاء جيو جياني كمان بزوري ستبنزا مجري هي سيرة زاني هي ستبنزا يعني استشي كمان لما جيدا دائما مشي أنصار ما كنت بتواور نقري بويا كمان من يستهان الرسميات وزرقا كان حكمتها وخبشيشو هم خواتي دار كانش أولا بداتو زقايدة تخوشيها بلام تحقيقي بكري بوي خيرك الدقابة زي خوي بتابتي زكاة بيت أو زقاي خويتي خوشكي برزمان أي كاتب برانوك دوبا شي شوف دوا باش خوي قردي تاع السمار ديال خويا هاد الكيزان ديال أوكاتيك بلام إيمكم ملكات من هي بوهم ولا خوشكان كا بزان دعاء كان سونا لكاتي نجد فرصة كان دعاء زرتها كبكري نجد كدوا نجد لكاتي دا كاتو بروجي وكاتي فتار كدنوا لكاتي دا بني داز نجدو تا قامت ذكري لكاتي كا باران دبالي لكاتي كدري دا كباب كنت رزق كدوا لكاتي كخيرك وصدقك كدوا لكاتي دا كا دوبا شي شدوا باش دمي لكاتي سحردا لكاتي باران باريندا لكاتي دا دجوني إسلام ومسلمان دا بيك وزن ومن لو كاتانا وما بيقوا ديانا أو كاتانا دعاء قبولا دتباي لو كاتانا دعاء بكي على ما أفضل مدريش كذا بدباس كذا لو كاتانا ذات الدعاء قبولا ما وصل بحر ديال الحلبزوها بس فيك دعاء دايكو باوك ديانا دايكو دايكو الله أعلم كدعاء خير بخشيت كبر دعاء شر من دعاء كان لك خوش كبر زمان أم دعاء يوكدنا بحق استأسيرية دايكو باوك المظلوم من أو دعاء كان سمينا ليه كان طبعا ضام لو قرأت دعاء لك أخوة يرزقني زويناك ضل الدعاء بس شيء كذا بيكم أدعو بإصرار الرحمة كذا أنت دعاءك قلنا نبي إثم نبي يعني أو دعاءك كذا قلنا نبي أما بصاني على قيد دايكو باكم داري كذا ضل دعاء دايكو باب قبول بام دايكو باب قرار بنا حد علم ذلك طالما يو هودن دايكو برستان ريزي بقن ودعاء خيري بوكن وبو أوجد دعاء شرطان لينك أروها أو خشكا بس ويكيكا وزو خشكا شادانو بس ويكيكا كل شاشا بلان إستان نتيكو شانات وانم سعيد خشكا برزم تبقى هول بدي وحالتي بسرطات ولا خوتي دول خيوة وبيشتر داتواني وستاناتواني دبي بخود بقر هو كاركاني أو كبيشتر داتواني تيكو شانو كوشش بكي سعيد كي إستاناتواني هو كاركانسيا هذا هو ذكي خوابه هو ذا القرآن بكنا هو ذا الدعاء بك هو ذا يوديد لك خوابه يسبب كاتي إن شاء الله الدعاء كان يشد جيدا باكش بزور خوش دي دست خوش بيك باكو دايك تخوش دي يعني باكو تخوش دي هادو شيان دي ودايك زيادتي أي أقل باكو كوش خوش كبار الزمان أو قلت من دايك باكو شكاد بو كسنا مني بو يأتو خوش يسدي تهلو باكو
خۆشەویستی خوا و پێغەمبەر صلی الله عليه وسلم خۆشەویستی ئەمر و فەرمانی خوا دەبێت لە ئیدایک و لە باوک و لە کوڕ و لە کچ و لە هەموو کەس ئینشاءالله خوا بێ گەورە باوکت بۆ دەهێڵێ خوا تەلاسە مەحەڵە ئەگەر باوکشت کە خۆ هەمومان دەبرین نەبێتەوە واقعی تر تاوە دنیا نه عاشقی بۆ دایک و باوکت بکەیت خوشکی بەڕێزمە دایکیدان لە دەربەندیخانەوە دەڵێ پیاوەکەی مزگەوتی زۆری نزیکە بەڵام هەوری لەگەڵ دەدەم ناستەم دوت خوشکی بەڕێزمە تۆ بەس نوسحت بوو هەیە بەس ئامۆژگاریت بوو هەیە بەڵام ئەگەر پیاوەکەت دەستێتە مزگەوت و ئەوە نەکا تۆ ناتوانانی زۆری لێ بکەیت تۆ بەس ئامۆژگاری پێنەچوو تەواو هەر لەگەڵ مەکە خوشکی بەڕێزمە بۆ خۆی دەتوان دەزانێ الحەمدولله ئاية الكرسي دخنم بۆ پارێزگای بۆ هەر کەسێ بڵێ دوعا زۆر مهمە گرینگە ئاية الكرسي بۆ حفظ زۆر گرینگە ئەمە ئینشاءالله خوا گەورە وەردەگرێت هەر یەک خاڵیانە لە پیمان دعای حەزرەتی نس خوشکی بەڕێزان دوی دعا خوای گەورە هەر خوشکێک هەر برایەکی بە قیسمەتیان هەڵبەستاوە خوا قیسمەتیان هەڵبەستێنێ و لەوانیش قسمت دعای تۆ قبول قسمت ونسيب وبخت الباب إن شاء الله دعاء حضرتي نسك في عمري خافت من صفحات كسبيك خذ قبولك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أو آية القرآن وهروها أخذ كبرزة دايشي أمري خويك دخواري خوش بيت تسبيحك ذكر لك إن شاء الله بخوي سرقة تسبيحك بقول بشي بطل إما أصل من هي فرع مني أصل ذاك باوكن فرع من ضلع كامل هاك كوريك هاك تيك هاك خيرك ذاك باوك لي شريك هو شريك وبنري عنا ناي بني عنا وذلك رش من هي تبعتي زرت الدعاء وكبس خوي قول صليك طبيعة خوشك كما دعاء وذكين عملية كاو نربدا نشتو ذكر بعض نرجع كدروسة كبرت وقزمت فيها ومش وصل فيها ملقى منش ناتوانا بفيها وكم فرمي صلي قائما بفيها ونشكى فإن لم تستطيع فقاعدا بدأ نشتو فإن لم تستطيع فمضطجعا أجر نتواني درجو أجر هر نتواني بقى ماجو إشاء أما على قوقي وني بندال قرقوانا بسرعي وين بدأ نشتوش في إشكال إنه درسة ما دمت فيها نتواني كان محمد رجل الذي خان خزانكي الخزندار مسلم من الله هي خزانكي روجي سنة دقلي بلا برز أو خد كبرز شجاجو لإمي روجي سنة روجي فرزنا فرز روجي رمضان أيام قرز اللي سرين النازي كل أولنا برام روجي سنة دبي إذني فيها وقت دروزني روجي لما أوي حقك فيها وقت واجب أو روجي سنة ممكن بروجونا أتنت واني أرزوي فيها وقت زي بجيبكي بوي أقل فيها وقت رازي نبي أخوك يجوي بوبلاش أقل أتو رازي نبي أخوك الروجي قلتني سنة خير ناقاتي ونهيد أبي إذن تبدروزني بروجوي دايجي جارد دوس على نخوشم كن بل سحل لك خوش برازن أما هم ممكن تنعلو سحل لك أهلي تخصص أو كسانك ليد الزمن كتزارات بدنا كن كروحي شرعية كن كعبارة زن كعيساكن دسباكن دباكن دباكن إخوان خلاص أواني كهرس بشدة سحر لك أو كين زينته أو هذيك أنا بخد دعاء ذكرك رأم خنا أما لازم إن شاء الله قولي نخرج من الشبكة شو سرجي سيزا سورة خلاص قل والله أحد قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس نخرج بدأ صدقنا وخرج ذلك كيف يوم مريم صلى الله عليه وسلم هكذا كل شيء الحمد لله الرياضة الشيء اللي خزاني هي مالك الدواء كمالك الدواء يصار الله يظلم تناوي وزن لا يبرز زاري أقربت أو دواء حكومة الحق غير هذه وكربي أونا والله ما قدرت استكان الكلب وتثبتها وصدق بكربت واني وقيلو لقاوش أقل أبيش ممكن أن يمالي شهادة أبغى ما قرب أخوي أو حالتي كيف عندي علماء قصيزون اللي مسكتوا أنت زادت واني الحكومة في دول بيولا بس
هدير بود كبير هدينا باكي هم ضرينا خوش من هيا دعائي وكين إن شاء الله إما دعائي وذكين وأنا خوش شوية قصب راتو دعاء من لذكا دا احتمالا في ذاتي أو برابر زا خوش يا أو خوش كارك سيكا في برابر مشينا حاتي ناخوشي بس ناخوشة وإن شاء الله اللي مجنون دعائي وكين دعاء كان جمدا دعائي حق نبي أو هيك دعائي النبي خير شباب هنا خوشان بنري دايش كذلك القدرة شونا توقعت نرجع كموسيقى دبي ويدرسيك يبكي حتى يصدش في دبي كاوكي زي هستو ما سوي كذا كاوكي نازم بوتي زي تبتك سو مش بنا هكذا بسبب كان النبي ما كتير سو صلاة جابي كمان صلى الله عليه وسلم حكت بيكي حكت صلاة جابي دينك وتأتي وديش من مبدأ دايشي جانبو كبر زمان كوتين يجد كم دهار شاركات دا قول والله أنا أصل ما أدور كعتي أول يكون دم قول والله مخبنا يجي تستني لو كاتو دسبت كاتيكا رشا قدر بالك بس بيدوا حتى أو كاتيكا تيجي نورون يجي تستن دمني وأنا أصل واحد دوري صعب نوب ودوا ودا أو كاتا بيكي تاني هجب كعت كده تاني سؤال كده تاني لو كده تاني تبدو أنزش فيه والله من السؤال كده نكيد باش تيوني أو بدأوا كنا ما بجوري بانا ومن نانو إن شاء الله ويك راس دوز بيو لأن قاتل ورقنا وإخوان مخصص على يشتغل بالله يمي مدينة عوزز عيفة ولا وتهيدا ديانا إما دعوز كين لهم بلاك لهم خشيك ودعاء كين أخوة بلد الطارينة كمولات يما كردستاني يما لم نخش لم برايا لم وبايا لم كورونا وهم من قبل بام بارزة وين شو دعوة كنا هم بلا خشيك هم كسي لم اجتماع لم كردستان أول ما هيك وزارة التندرسي درسن براسي الشيعية كيسان ديرزيكا وفارسني خونا خوايولا أقول لن خوشي لن خوشي لا ما مصيبة بفارزة ودعاء كان دعاء زربينغا لو كتان دا إما دعاء كين زرب الله زر مصيبة هي خير رب العالمين بدعاء كان إن شاء الله لسمن لذبه بعض أخوان ومسلمان وهم بيرشبين خير واكي ما كردستاني ما اجتماعي ما أودنك لنا خوشينا حتي بدل ما مبقى هرسي خوشيو خير وبركتها وما مبقى لحسينا خوشيها أو أنك تشير خوشيون دعاء شفان ولكن خير شفان بمني أو أنك إن شاء الله توجد منهم لك من خمم بفارزي خير سكوتو ممكا لذا برنامج ما دوكو تهروي وقوات النسبين أثبت كان مزايا لنا وعامل بكل الوقت المذكين بالتنظيم